السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الإله المراحي من قناة ماث افيك المراحي لشرح دروس الرياضيات لجميع المستويات. درس اليوم هو الاتصال على اليمين وعلى اليسار في نقطة. باش نشرحوا هذا الاتصال غادي ناخذوا جوج دالات F1 و F2. F1 معرف على المجال ناقص 3 6. الدالة F2 معرفة كذلك على نفس المجال ناقص 3 6. تنشوفوا بأن المنحنى ديال الدالة F1 فهو منحنى متصل ليس به انقطاع، أما المنحنى ديال الدالة F2 فهو منحنى متقطع، أنه غير متصل. تلاحظوا بأن في الدالة F1 أي نقطة من المجال ناقص 3 6 عندها الصورة ديالها. أي نقطة كاينة الصورة ديالها. هنايا في الدالة F2 كاينة النقطة 2 اللي عندها على الأقل هنا جوج صورات. كاينة F1 وكاينة F2. تلاحظوا بالنسبة ل F1 في النقطة 2 عندما X يؤول إلى 2 من جهة اليسار الصورة ديالو تقترب من F ديال 2، وكذلك من جهة اليمين الصورة ديال هاد الإكس تقترب حتى تتساوى معها. تتعود عندنا الليميت دو اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى 2 من جهة اليمين يساوي لنا اف ديال 2، لحقاش الكورب متصل. كذلك الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى 2 من جهة اليمين هو يقترب، عندما إكس يقترب إلى 2 الصورة ديالو تقترب من صورة 2 حتى تتساوى معها، عندنا تساوي اف ديال 2. هنايا في اف دو عندنا الليميت دو اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى 2 من جهة اليسار تعطينا اف 1 ديال 2. هنا الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى 2 من جهة اليمين يساوي لنا اف 2 ديال 2، وعندنا اف 1 تخالف اف 2. في هذه الحالة هنا في اف 1 كنقولوا أن اف متصلة متصلة في النقطة 2 من اليسار، وتنقولوا ثاني اف متصلة في النقطة 2 من اليمين، وعندنا الاتصال من اليمين يساوي الاتصال على اليسار يساوي لنا اف ديال 2، يعني أن الدالة اف متصلة في النقطة 2. بالنسبة للنقطة بالنسبة للدالة اف 2 عندنا اف 2 متصلة من اليسار في
في النقطة 2، و F2 متصلة من اليمين في النقطة 2، ولكن الاتصال على اليمين يخالف الاتصال على اليسار. يعني الليميت دو اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى 2 من جهة اليمين يخالف لنا الليميت ديال اف دو اكس من جهة اليمين. هنايا تنقول أن اف دو غير متصلة في النقطة 2. غادي ناخذوا أمثلة باش نفهموا هادشي مزيان. المثل الأول عندنا لتكون الدالة f المعرفة بما يلي. عندنا f دو x تساوي x أس 2 ناقص 1 على x ناقص 1 عندما يكون x أصغر من 1. وعندنا f دو x تساوي الجذر ديال x أس 2 زائد جوج x زائد 1 عندما يكون x أكبر أو تساوي 1. السؤال اللي تيكون لك هل الدالة f متصلة على اليمين وعلى اليسار في النقطة 1. الجواب باش ندرسو الاتصال على اليمين وعلى اليسار غادي نديرو ليميتان. دابا غادي نديرو الاتصال على اليمين. غادي نحسبو الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول الى 1 من جهة اليمين، ونقارنوه مع اف ديال 1. إلا كانوا مساويين راها متصلة على اليمين في النقطة 1، كان مختلفين راها غير متصلة. دابا غادي نحسبو اف ديال 1. دابا اف ديال 1 غادي نحسبوها من هذا المجال لحقاش هاد الدالة مجزأة إلى جزئين، ونحسبوها في المجال اللي يكون داخل فيه واحد كاين أكبر أو تساوي، راه 1 داخل في هذا المجال، غادي نحسبوه في هذا الجزء ديال الدالة تساوي الراسين ديال 1 أس 2 زائد جوج في 1 زائد 1 تساوي 1 زائد 1 هي 2 زائد 2 هي 4، والجذر ديال 4 اللي هو جوج. دونك اف ديال 1 تساوي جوج. غادي نحسبو دابا الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى 1 من جهة اليمين، تساوي لنا الليميت. دابا هنا جزء من الدالة اللي غادي نشدو، هو غادي نشدو اكس خاصو يكون كبر من 1، وغادي يكون هنا في هذا المجال هو، لحقاش هنا اكس أكبر أو تساوي 1، هنا أصغر
ما غاديش نخدمو بيه، غادي نخدمو بيه هاك تساوي جذر ديال إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد واحد، عندما إكس يؤول إلى واحد زائد اللي هو التعويض المباشر تعطينا هنا واحد زائد واحد هي جوج زائد جوج هي 4 هي جذر ديال 4 اللي هو جوج. عندنا الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى واحد زائد صغناه هو جوج، هو اللي تساوي لنا اف ديال واحد. إذن اف متصلة على اليمين في النقطة واحد. نشوفوا الاتصال على اليسار، اتصال على اليسار. دابا عندنا دائما اف ديال واحد هي جوج من هذا المجال، من هذا الجزء ديال الدالة. غادي نحسبو الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى واحد من جهة اليمين، من جهة اليسار، عفوا هنا ناقص من جهة اليسار، تساوي لنا الليميت من جهة اليسار خاص يكون إكس أصغر من واحد، إكس أصغر من واحد اللي هو في هذا المجال. هنا إكس أصغر قطعا من واحد اللي غادي نخدمو به هذا الجزء ديال الدالة، تساوي إكس أس 2 ناقص واحد إلى إكس ناقص واحد عندما إكس يؤول إلى واحد من جهة اليسار. دابا التعويض المباشر تعطينا واحد ناقص واحد هو صفر، على واحد ناقص واحد هو صفر. هذا شكل غير محدد، غادي نمشي لهذا الشكل ديال المحدد باش بالتعميل ديال البسط. نديرو الليميت ديال هنا متطابق الهامة رقم 3 على شكل أ كاري ناقص بي كاري، هي اللي تعطينا أ ناقص بي في أ زائد بي، اللي غتعطينا هنا إكس ناقص واحد في إكس زائد واحد على المقام إكس ناقص واحد عندما إكس يؤول إلى واحد ناقص. دابا عندنا إكس ناقص واحد في البسط و إكس ناقص واحد في المقام، يمكننا نختازلهم. غادي تعطينا الليميت ديال إكس زائد واحد عندما إكس يؤول إلى واحد من جهة اليسار. للتعويض المباشر تعطينا واحد زائد واحد هو جوج. عندنا الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى واحد من جهة اليسار اللي هو تساوي لنا جوج، اللي يساوي لنا اف ديال واحد. تنقولو بأن الدالة اف نقولو بأن الدالة اف نقولو بأن الدالة اف متصلة على اليسار في النقطة واحد. وبما أن الاتصال على اليمين يساوي لنا الاتصال على اليسار، أي الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى واحد من جهة اليمين يساوي لنا الليميت دو اف دو إكس
عندما إكس يؤول إلى واحد من جهة اليمين اللي يساوي لنا اف ديال جوج، أن الدالة اف هي متصلة على اليمين وعلى اليسار في النقطة واحد. نشوف المثال التالي. لتكون دالة f المعرفة بما يلي: عندنا f de x تساوي x3 moins 1 سير x ناقص واحد عندما يكون x أصغر من واحد، و f de x تساوي الجذر ديال 3x زائد واحد ناقص الجذر ديال x عندما يكون x أكبر أو تساوي واحد. السؤال تيقول أدرس الاتصال على اليمين وعلى اليسار في نقطة واحد. دائما باش ندرسو الاتصال خاصنا نشوفو الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول الى واحد من جهة اليمين، هنا، ونقارنو مع اف ديال واحد. إلا كان التساوي راها متصلة، كان الاختلاف راها غير متصلة. عندنا دابا غادي نشوفو اف ديال واحد شحال. اف ديال واحد دائما تنخرجوها من الجزء ديال الدالة اللي فيه التساوي. عندنا داخل في هذا المجال، واحد داخل في هذا المجال، غادي نحسبوا الصورة ديالو من هذا الجزء. هو الجذر ديال 3 في واحد زائد واحد ناقص الجذر ديال واحد اللي تساوي لنا الجذر ديال 3 في واحد 3 زائد واحد هو 4 ناقص واحد تساوي لنا 2 ناقص واحد تساوي واحد. دابا عندنا اف ديال واحد تساوي واحد. غادي نشوفو دابا الليميت. نشوفو الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول الى واحد من جهة اليمين. من جهة اليمين غادي نشوفو اش من المجال. من جهة اليمين هو اكس أكبر من واحد، غادي يكون إكس أكبر من واحد اللي هو في هذا المجال. اش هذا نجي نرجعو هذا على حساب المجال. تعطينا من موال لانفيني حتى الآن. هذا تعطينا من حتى بليس لانفيني. دونك إكس يؤول إلى واحد من جهة اليمين غادي يكون داخل لنا في هذا المجال. تساوي لنا الليميت ديال 3
إكس زائد واحد ناقص جذر ديال إكس عندما إكس يؤول إلى واحد زائد. هنا التعويض المباشر تعطينا 3 زائد واحد هي 4. هنا ناقص واحد تعطينا 2 ناقص واحد تعطينا واحد. عندنا ليميت دو اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى واحد زائد تساوي لنا واحد اللي هو تساوي لنا اف ديال واحد. إذن الدالة اف متصلة على اليسار على اليمين على اليمين في النقطة واحد. غادي نشوفو دابا الاتصال على اليسار على اليسار. عندنا دائما اف ديال واحد هي واحد هي واحد. غادي نحسبو الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى واحد من جهة اليسار. من جهة اليسار غادي نشدو هاد الجزء ديال الدالة من جهة اليسار، وهنا نشدو هاد الجزء ديال الدالة هو تساوي لنا الليميت ديال إكس 3 موان زد سير إكس موان زد عندما إكس يؤول إلى واحد ناقص. تساوي لنا الليميت. دابا بالتعويض المباشر تيعود لنا واحد ناقص واحد هو صفر على واحد ناقص واحد هو صفر. دابا غادي نعملو البسط. اللي هو إكس 3 ناقص واحد بالقسمة الأقليدية. تنقسمو هذا هو على إكس ناقص هاد العدد اللي هنايا اللي غادي نقصو هنا هو العدد اللي تيتآنيلا فيه هذا اللي تتنعدم فيه هاد المقسوم تينعدم فيه. اللي تنشوفو هاد العدد اللي تينعدم فيه شنو هو غادي يكون هو واحد. غادي نقصو واحد تنقسمو على إكس ناقص العدد اللي تينعدم فيه المقسوم وهو واحد. هي عندنا إكس 3 إكس 3 مقسومة على إكس هي إكس أس 2. إكس أس 2 في ناقص واحد هي ناقص إكس أس 2. إكس أس 2 في إكس هي إكس أس 3. دابا تنقصو هادي مشات مع هادي غتبقى لنا إكس أس 2 ناقص واحد. إكس أس 2 مقسومة على إكس هي زائد إكس. إكس في ناقص واحد هي ناقص إكس. إكس في إكس هي إكس أس 2 وتنقصو هادي مشات مع هادي غادي تبقى لنا إكس ناقص واحد. إكس ناقص واحد مقسومة على إكس ناقص واحد هي واحد. لحقاش إكس ناقص واحد هنا إكس ناقص واحد هي واحد هي جينا واحد. واحد في إكس ناقص واحد هي إكس ناقص واحد تنقصو كتعطينا صفر. إذن هذه إكس أس 3 ناقص واحد تساوي لنا المقسوم عليه في الخارج تساوي إكس ناقص واحد في إكس أس 2 زائد إكس زائد واحد اللي تنعقدوها في المقام نعقدوها بها تتعود لنا إكس ناقص واحد في إكس أس 2 زائد إكس زائد واحد على إكس ناقص واحد عندما إكس يؤول إلى واحد ناقص. دابا عقدنا هذا البسط عقدناه بالتعميل ديالو. دابا عندنا
إكس ناقص واحد في البسط و إكس ناقص واحد في المقام، يمكن لنا نختزلهم. تبقى لنا الليميت عندما إكس يؤول إلى واحد ناقص ديال إكس أس 2 زائد إكس زائد واحد تساوي، التعويض المباشر تعطينا واحد زائد واحد زائد واحد هي 3. عندنا الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى واحد من جهة اليسار تساوي لنا 3 إذن الدالة اف متصلة على اليسار في النقطة واحد، لكن الاتصال على اليمين يخالف الاتصال على اليسار. يعني أن الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى واحد من جهة اليمين يخالف الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى واحد من جهة اليسار. إذن الدالة اف غير متصلة في النقطة واحد. دابا عندنا أن الدالة متصلة من جهة اليمين متصلة من جهة اليسار، لكن اتصال ديال اليمين يخالف اتصال على اليسار، إذن الدالة غير متصلة في النقطة واحد. نشوف المثل الثالث. لتكون الدالة اف المعرفة بما يلي. عندنا اف دو إكس تساوي إكس زائد أ عندما يكون إكس أصغر قطعا من واحد، وعندنا اف ديال إكس تساوي جوج إكس زائد 3 عندما إكس يكون محصور بين 3 و 1، وعندنا اف ديال إكس تساوي بي إكس زائد 1، بي إكس زائد 1 عندما يكون إكس أكبر قطعا من 3. السؤال وهو تيقول لك حدد قيمة أ و ب بحيث اف تكون متصلة على اليسار في النقطة واحد، ومتصلة على اليمين في النقطة 3. هنا اف دو إكس تساوي إكس زائد أ عندما يكون إكس أصغر قطعا من 1. اف دو إكس تساوي جوج إكس زائد 3 عندما يكون إكس محصور بين 1 و 3. اف دو إكس تساوي بي إكس زائد 1 عندما يكون إكس أكبر قطعا من 3. السؤال وهو حدد قيمة أ و ب بحيث اف متصلة. عندنا الجواب، عندنا اف متصلة على اليسار
في النقطة واحد، يعني أن الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى واحد ناقص يساوي لنا اف ديال واحد. دابا غادي نحدو اف ديال واحد شحال. اف ديال واحد هذه دالة مجزأة، غادي نخرجو اف ديال واحد من المجال اللي فيه تساوي مع واحد، ولكن أصغر واحد أصغر أو تساوي واحد، إذا واحد داخل في هذا المجال غادي نخدمو بهذا الجزء ديال الدالة. هو اف هو يساوي لنا جوج في واحد زائد ثلاثة، هو جوج زائد ثلاثة تساوي خمسة. عندنا اف ديال واحد اللي هو تساوي لنا خمسة، تساوي خمسة. غادي نحسبو دابا الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى واحد ناقص تساوي لنا الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى واحد ناقص تساوي الليميت. عندك اكس هنا أصغر من واحد، غادي نشدو هذا الجزء ديال الدالة، هو الليميت ديال اكس زائد عندما اكس يؤول إلى واحد ناقص تساوي لنا التعويض المباشر تيعطينا هو واحد زائد وعندنا دالة متصلة على اليسار في النقطة واحد، هو الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى واحد ناقص تساوي لنا اف ديال واحد. هذا تعني بأن الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى واحد ناقص تساوي لنا اف ديال واحد. عندنا الليميت دو اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى واحد ناقص اللي هو واحد زائد تساوي لنا اف ديال واحد، و اف ديال واحد هي خمسة. يمكن لنا دابا غير نخرجو هاد المعادلة باش نسيبو القيمة ديال هي تساوي لنا خمسة ناقص واحد تساوي أربعة، إذا تساوي أربعة. غادي نخرجو قيمة بي تاهي شحال. نخرجو قيمة بي، عندنا اف متصلة على اليمين في نقطة ثلاثة. من خلال المعطيات عاطينا هو متصلة على اليمين في النقطة ثلاثة. دابا هو هادشي تيعني بأن الليميت دو اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى ثلاثة من اليمين يساوي لنا اف ديال ثلاثة. دابا غادي نشوفو اف ديال ثلاثة شحال. اف ديال ثلاثة دائما كنخرجو الصورة ديال اف ثلاثة من المجال اللي داخلة فيه ثلاثة. كنشوفو أن ثلاثة داخلة في هذا المجال، هو داخلة في هذا المجال اللي الصورة ديالها غادي تساوي لنا جوج في ثلاثة زائد ثلاثة، تساوي لنا جوج في ثلاثة زائد ثلاثة، تساوي جوج في ثلاثة هي ستة زائد ثلاثة هي تسعود. اف ديال ثلاثة هي تسعود، وعاطينا متصلة. خاصنا دابا نخرجو الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى ثلاثة من جهة اليمين.
نشوفوا جهة اليمين هنا جزء من الدالة من جهة اليمين هو هذا المجال، هذا هو إكس أكبر من 3. هذا هو تساوي الليميت ديال بي إكس زائد 1 عندما إكس يؤول إلى 3 زائد. دابا التعويض المباشر تعطينا 3 بي زائد 1، وعندنا تساوي هنا، عندنا اف متصل على اليمين في النقطة 3 هي الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى 3 زائد تساوي اف ديال 3. عندنا 3 بي زائد 1 تساوي لنا اف ديال 3، و اف ديال 3 هي 9. ثاني ما يمكن لنا غير نخرجوا هذه المعادلة باش تسمى القيمة ديال بي شحال. 3 بي تساوي 9 ناقص 1 تساوي 8. عندك 3 بي تساوي 8 هي بي تساوي 8 على 3. دابا خرجنا قيمة قيمة هي 4، قيمة بي هي 8 على 3. وفي الأخير نتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو، ونطلب منكم الضغط على زر الاشتراك واللايك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.